علشان خاطر سعادتك لسه بنتكلم ازاي تتحكم في انفعالاتك وتعرف يعني ايه مفهوم دايرة الارتياح، لأن المفهوم ده كل اللي يعرفه هيعرف يغير كل حاجة في حياته بمنتهى الهدوء، ومش هيحس بضيق من المقاومة البسيطة اللي بتكون في أول 3-4 أيام أول ما تبدأ تغير من عاداتك ومن قناعاتك. نيجي دلوقتي المفهوم هو مهم جدا علشان تكون سعيد وتوصل سعادتك لسعادتك بسهولة ويسر. أحد الحكماء واحد راح له قال له اديني حكمة عشان أكون هادي ومستمتع في حياتي. قال له بسط، يعني بسط كل حاجة، ما تحاولش تكبر كل حاجة بتحصل. احنا تعودنا في مجتمعاتنا العربية ان احنا نهول من الأمور. المثال اللي قلته قبل كده، لو انت ماشي في الشارع واحد شتمك ممكن بمنتهى الهدوء تبسط وتقول أكيد ده راجل تعبان، أكيد ده هو مضغوط شوية، أكيد كذا أكيد كذا. تحاول تبسط، أول ما تبسط هتلاقي نفسك هادي ومرتاح. لكن لو انت هولت الراجل ده بيهني، ازاي أنا فلان الفلاني يقول لي كذا ويقول لي كذا، بقى معقولة أنا طول حياتي محدش شتمني وده يجي يشتمني، الشخص اللي كذا كذا ده يشتمني أنا؟ انت عمال تهول. إذا تأكد أن مشاعرك عمال يحصل لها تهويل. إذا الضيق والخنقة والإحباط انت عمال تهوله. مثال آخر للست اللي في البيت، طول ما هي عمالة تحاول تخلي البيت نظيف جدا إلى حد من الكمال في النظافة، اعرفي إنك هتعاني ولن تصلي أبدا إلى هذا الحد. لازم نفهم إن ربنا سبحانه وتعالى خلانا أمة وسطا، وقال إن الوسط هو خير الأمور، زي ما سيدنا محمد قال خير الأمور الوسط، وقال لا تفريط ولا إفراط. فالشخص اللي على الطرفين إما متشدد قوي أو متسيب قوي دايما بيعاني. الشخص اللي في الوسط اللي عايش مبسط الأمور ولكنه لا يفرط ولا يبالغ بيبقى هادي ومستمتع وسعيد وحاسس براحة نفسية رائعة. اتعود دايما تبسط كل الأمور اللي في حياتك، وحبذا لو بسطت جدا أي حاجة حصلت مش لسه هتحصل. يعني لو طالب مثلا كان في امتحان وجاب فيه درجات سيئة جدا وعنده امتحان تاني، من الصح علميا أن يبسط تأثير الإخفاق في الامتحان اللي فات عشان يعرف يعدي بسهولة الامتحان الجاي. لو ما بسطش التأثير السلبي لن يستطيع أن يتمالك أعصابه ومش هيعرف يذاكر للامتحان الجاي. فالحل هنا هو التبسيط. أول ما تبسط كل حاجة تعدي عليك وتشوفها سهلة وبسيطة عادي. في حكيم تاني واحد راح له وقال له عاوزك تديني حكمة من 3 أو 4 كلمات. قال له لأ، أنا هديلك حكمة من حرفين. هي حكمة غريبة شوية بس فعالة قوي. قال له إيه الحكمة دي؟ قال له طز. أي حاجة وحشة تحصل لك في حياتك قول طز، إيه المشكلة؟ عادي. دي كلمة عادية إيجابية جدا. أول ما تحقر وتقلل وتبسط من تأثير الظروف حواليك والمشاكل والمعاناة إلى آخره، ساعتها هتبقى أنت القوي. ما احنا قلنا قبل كده لازم يكون في حد قوي وحد ضعيف. لو أنت سبت الظروف والمعاناة هي القوية تأكد إنك هتكون أنت الضعيف. لكن لو أنت بسطت قوي وقللت وحقرت من شأن أي ظرف أو أي مصيبة أو أي مشكلة تعاني منها، يبقى أنت اللي هتكون قوي، يبقى أنت ساعتها اللي هتعرف تسيطر عليها لأنها بسيطة. لكن لو أنت شايفها قوية أنت بتقول لعقلك أنا مش هقدر أسيطر عليها. نكمل بالتفصيل بعد الفصل. ورجعنا لسعادتك بعد ما اتفقنا إنك تحاول تبسط كل الأمور اللي في حياتك. أول ما تبسط وتحقر وتقلل من شأن أي ظرف بيعدي عليك، معناها إنك بتقول لعقلك أنا قوي، أنا متحكم، أنا مسيطر. عندها فقط هتبدأ الإلهامات والأفكار الابتكارية الإبداعية تنهال على عقلك زي ما قلنا قبل كده،
الريسيفر اللي في دماغك هيبدأ يتحرك ويلتقط كل الأفكار الإبداعية اللي قد تكون جديدة مبتكرة لأنك تتحكم في هذا الظرف أيا كان. مثال صغير، واحد في مركب، والمركب ده بيسير مثلا من أسفل إلى أعلى أو من الجنوب إلى الشمال. هبت ريح قوية من الشرق إلى الغرب. لو هو قاعد يهول من هذه الرياح ويقول أنا مركب صغير، الريح شديدة قوي، أنا عاوز أطلع إلى الشمال، الريح بتحركني إلى الغرب، أنا مش قادر، أنا ضعيف في هذا البحر الهائج والموج الهائج، هل هيستطيع أن يتحكم في هذا الظرف اللي هو الرياح؟ بالطبع صعب جدا، ومن المستحيل أن يجد فكرة. لكن لو ابتسم بهدوء وقال عادي، شوية رياح، إيه المشكلة؟ أنا أقوى منها، أنا هدفي أطلع إلى الشمال، الرياح بتزقني أو بتدفعني إلى الغرب، أنا بمنتهى الهدوء هعرف أتحكم فيها. وقعد هادي، قال الرياح جميلة وحلوة وباردة، يعني هتخليني منتعش، فقعد منتعش في هذه الرياح. المركب بيتحرك شوية ناحية الغرب، ولكنه بيفكر بهدوء، بيستمتع بالرياح. هتجيله فكرة إنه يرفع شعار المركب، يستفيد من هذه الرياح لكي تدفعه بقوة ناحية الشمال. وبكده بمنتهى الهدوء وبالسيطرة على انفعاله وبالتقليل من شأن الرياح هيستطيع أن يذهب إلى الشمال. على فكرة، إحنا بنبسط موضوع خطير جدا في حياتنا محدش واخد باله منه، موضوع الجاذبية الأرضية. إحنا بنتشد كل يوم وفي كل لحظة إلى أسفل. عمرك شفت واحد متضايق من الجاذبية؟ عمرك شفت واحد حاجة وقعت منه اتكسرت فقعد يشتم في الجاذبية؟ ما هي الجاذبية هي اللي شدتها تحت، الجاذبية بتشدك. انت عشان تعرف تطلع أعلى لازم تتعلم كيف تقهر الجاذبية وكيف تتحمس وتبقى أقوى لكي تتغلب على الجاذبية. انت بسطت موضوع الجاذبية. أول ما الإنسان حيد الجاذبية لأنه بيتشد إلى أسفل، اخترع السلم عشان يطلع، بعد كده اخترع الأسانسير، بعد كده اخترع الطيارة، بعد كده اخترع الصاروخ. في عمق هذه الاختراعات هو تبسيط وتحقير لشأن الجاذبية. أول ما حقرنا من شأن الجاذبية ولغيناه من حياتنا ومحدش بيركز إن هو بيتشد إلى أسفل، استطاع أن يصعد إلى أعلى مما يتخيل. طبق هذا القانون دايما في حياتك. أول ما تلاقي مشكلة حصلت، حتى لو مش عارف تتحكم فيها، حيدها، حقر منها، قول هي لن تؤثر في حياتي، إزاي أتعامل في حياتي رغم وجود هذا الظرف. ساعتها هتبدأ تبتكر ويجيلك أفكار إبداعية تخليك تصل إلى هدفك رغم وجود هذا الظرف. وفي الغالب هتستطيع التغلب على هذا الظرف بمنتهى السرعة وأنت مرتاح ومستمتع. قد يكون هناك شيء من الجهد، ولكن سيصاحبه حماسة واستمتاع، وهتكون الحماسة في أعلى حالتها وهتكون السعادة في أعلى حالتها يوم ما تتغلب وتقهر هذا الظرف. اعرف إنك أول ما تحيد مشاعرك تجاه شيء، ده بداية انتهاء تأثيره على حياتك. بسط وعيش مستمتع وسعيد. أشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.